أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بالمصطفى بلغ مقاصدنا بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الرضا عن أبي بكر وعن عمر الرضا عن أبي بكر وعن عمر علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال وتكفينا بها من العذاب وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين آمين. اللہ سے ہمیشہ آواز ہے دونوں جہانوں کی عزت